سبتمبر. قل والله. ما بقاش بزاف. ها ايوا بقى شهر وسمانه، شهر وسمانه. ماشي قال لك هاد العام راح يمدوا لهم اكثر ومش عارف والاخر. حشوها لهم، حشوها لهم. ايوا تحيا حياة البطال يا اخو. اوه. تحيا البطالة من الاخر تاع. خسرنا خسرنا. شفتها يا اخ، بكيت شوية والله بكيت يا اخ. زيد الجيل هذا مقلش نحاول الفلسفة وال maths اللغات والعلميين. قل والله نحاول فلسفة. ايه c'est bon c'est bon، سمعت بيها. نحاول فلسفة فرنسي، نقتلهم السوايع والمعاملات. انتيك يا اخو. Algeria is healing frère. عندي تركع وانا استرفعت. Is healing يا اخو انتيك. لا غير ايه، واحد يقرا gestion، واش دخلوا في philo، واش دخلوا في، راك فاهم؟ اوكي الله عليك، الله عليك يا اخو. Dang bang. او خاوتي كرهة خفيفة والله ما راح دلع break خفيف، دلع break خفيف يا اخو، معليش. ها يا d'accord، شوف واش راهو صاري منا، واش راهو. خاوتي مقودين نتوما على بالك. خاوتي خلوني نمشيو ناكل يا خو، يا خو pause دلاع، راك فاهم؟ Pause دلاع ومن بعد نقصرو frère. هاي الصح صح frère. لا لا كتير برك يا خوني. نبان هذاك الشيخ يا خولي في عمره 70 سنة ومازالو يشرب، راك فاهم؟ Alcoolique، شراب يمشي له في الدم، راك فاهم؟ ومازالو يكحل، 70 سنة مازالو يشرب، مازالو يكحل. Indisponible، مبلوكيني هاد السيد تاع، قالوا لي عليه. راح l'équipe، راح تيك توك ما كنتش. يا خو هاد الحمار واحد فيديو تاعي partout، راك فاهم؟ انا remarqué فيها يا اخو. دخل compte تاعو يا اخو، ليك ها حايط شغل حايط réaction وحده تاعي على كاع les vidéos. علاش؟ ما على باليش. شكوبي داك البنادم. ليك ليك bio تاعو يا اخو، ليك والله غير دير abonner، راك حلفت. شكوبي على ال NPC، ذباب الكتروني هذا على بالك، حق ربي دبانه تاع شكوبي يا اخو. راك حلفت والله دير abonner، راك حلفت. صحي كعبة تاع شكوبي. لا لا توي تصويره مبان فيها يا اخو، انا متمخريك فرادي ولا تصويره مبان فيها sérieux يا اخو. كي شكوبي تيري برك تيري برك يا تصويره انتيك خاوتي والله sérieux يا frère. صحيح. واش يا زين، واش يا زين، جي معايا نضرب دورة يا زين، واش يا زين نضرب دورة. واش يا سي توتا، ندير تصويرة نبان فيها خاوتي، يبان فيها وجهي يا صبرت. شو هادي à peu près يا خو، مقودة على بالك، اقسم بالله يا خو الكبر مقود، والله الكبر مقود على بالك. زحي يا خو، نولي sugar daddy، معليش normal، نولي sugar daddy ونطلع بيها يا اخو. À l'aise خلوي. يا بنتي ارواحي نشريلك، يا بنتي ارواحي نشريلك iPhone، يا بنتي ارواحي نشريلك كوند يا شوكو، يا بنتي ارواحي، فاهم؟ خلوي خلوي يا اخو. هذه تاني مقودة على بالك، هذه تاني مقودة يا اخو والله. شو حطها يا اخو، والله غير حطها فرا. انتيك عادي في 50 سنة كدا انتيك يا اخو، تبان قتال دومينو. يا بنتي ارواحي نشري لك كوندي يا شوكو، كوكو يا المينوشة كوكو. والله مقودة يا اخو، نكذب عليكم. Anyway خوتي هادو cute ها والله. يا خو البنات اللي ما يديروش كاع les ongles وعندهم تفرتيهم شابين، والله غير cute ها. انا يا خو des fois يبانوا لي خير من les ongles يا خو. واش رايكم l'équipe؟ واش رايكم؟ والله غير antique frère، antique او انتيك ما عرف. دوك تبعوني من الاخر تاع الاخر، تبع الشيخ واسكت قود، تبع الشيخ واسكت قود. السلام عليكم. على باب السيمة، على باب السيمة يا كل ليلة عليك بعد ما عرفاتك نقي في عقلك وخاطيك تم. مقاود كاع نقي في عقله يا اخو. شتو هي بعد ما عرفاتك انت نقي في عقلك؟ كيف نقي في عقلك؟ ما فهمش. ها يا اخو انت وليد خالي انت حق ربي غير زامل يا اخو. زاهي. طلع جزايا والله صعيبة صعيبة والله إنها صعيبة. اش كنت سباميو في les vidéos خاوتي؟ ما فهمتش انايا يا frère. بعتوا في ال room réaction فيديوهات انتيك، فيديوهات ملاح مريقل انتيك مقاوين. تبعتوا les vidéos على بالك عليك واش بعتوا هادوك؟ هادي vidéo frère. Girls girls، هاوليك الكاس برق برق. I love it، I love it، I love it. يوم هاوليك تبدلوا les couleurs منا، okay منا. واش مو هذا كاس برق برق؟ السلام عليكم فرق يا خو، عطيني كاس برق برق ياك، okay. جم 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 منا، وهاوليك هنا. Girls girls، هاوليك الكاس برق برق. I love it. شتو دوكا؟ واش درت دوكا؟ ليك اللي يجيبها شيكور، والله غير اللي يجيبها شيكور. فرع روح تشوف شغل عفويا، راك فاهم؟ واش ضحكت، ابتسمت، ضحكت ضحكت، ما ضحكتش. مقاودين انتوما كاع. ضحكت، j'aime، درت j'aime. لا لا، مش هنا، لا لا، واحد ما كيو، لا لا والو. خاوتي، درت طمنت على الدلاع وعاود درت، راك فاهم؟ درت هكذا، بديت نتقود يا اخو، بديت نطفى، بديت نطفل يا اخو. الزواج زواج زواج نتاع la famille. زواج تاع la famille مقود على بالك والله، ها لانه عندكم chance كبيرة انكم تجيبوا مونغول، والله ها فلاديان وكذا من نملة مش عارف، و déjà مقودك شو تعرف حياتك كاع، فاهم؟ شو ما عندها حتى معنى، شو ما عرفش انسان جديد في حياتك وكذا، شغل تعرف حياتك كاع ومن بعد تزيد تكمل معاه حياتك، شحال مقوده. زعما تكبروا كيف كيف ومن بعد تزوجوا وتكملوا حياتكم كيف كيف. يوخو هادي حبل السرة، هادي ماشي مرأة يا اخو، ما تقعدش بيا فلا. مغربيات ربحوا جزائريات، شفتها يا اخو، شفتها. اسكت اسكت يز كوف روحك، بريد ابريد يا اخو، ابريد ابريد فلا. امين وش بيك؟ اطلقني امين. تضرب باباك c'est grave، صعب معليش، الحمد لله يا وليدي، ما خصك والو وليدي. انا احقق حلمه هو، انا يحقق في حلمه يا اخو، هنا راه يحقق في حلمه، ريقلي ريقلي ريقلي، وزعما رانا نمثلو، فاهم؟ زعما راه يمثل ضاك. امين وش بيك؟ اطلقني امين. الله على تمثيلكم يا وجوه، الله على تمثيلكم. تضرب باباك c'est grave، صعب معليش، الحمد لله يا وليدي، ما خصك والو وليدي. زعما متاثر بشخصية الجوكر، راك فاهم؟ ريح روحك، ريح روحك، صح. اخرج بابا. هاني. واش راح ندير بابا يستنكبر؟ واش ما خدش الكوزينة؟ والو. والو، هيا من بعد. هذيك تكثر بزاف من سباقيتي، راك فاهم؟ غير سباقيتي. إذا قلب عطل لي منا من العين. عين البقرة. هيا من بعد. الحمد لله، ça va ça va، الحمد لله. ايه والله غير امين، شوية عيا. والله ما عرفنا واش نديرو له. معليش، واش راح ديري؟ امين وش بيك؟ اطلقني امين، امين اطلقني امين. راهم يحزقوا في انترنت خو، والله كاين عباد راهم يتشوا في انترنت. هذه ماشي فيديو، هذه تشا في انترنت، فاهم؟ نمي. يما عمتي دقيقة دوك نعاود لك. يما خلقنا قريب نمت، دقيقة ساعة. يما. امشي. بعد ساعاتك فاهم. ادخل ده. ادخل ادخل ادخل. يا اخو شو رافد هذه؟ على بالك بلي هذه تاع واسمو هذه تاع الفراعنه، على بالك تاع كليوباترا كانت حبه هكذا. وشنو هذه؟ واش يديروا فيها؟ واش يديروا فيها هذه خاوتي؟ شو رافد فرعون داخل؟ شنو؟ شتي شتي؟ لا لا والله مشتو. ها؟ والله مشتو. ها خرج هذه داها. هي ما هذا هبل. ها؟ زعما décoration décoration. هبل. انا ثان خنقني قريب ما قتلني. وشنو؟ كنت نهضر مع عمتي حتى خنقني قريب ما قتلني. وشنو؟ والله غير خنقني. راكي sérieux؟ والله. فضلت. الله على تمثيلكم يا خلاص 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 يولا النار ورا بابا. وش chambre تو؟ بابا روح عيطي له، روح. بابا جيب لنا سباقيطي. روح عيطي له، بزاف عليه. بابغ كيف بابغ يا اخو؟ ما فهمش شنو بابغ. ببغاء بابغ. بصح انتوما كاريتا على بالك اقسم بالله. بابا. فار. راكي sérieux؟ والله. فضلت ياس خلاص. وشنو فار يا اخو؟ شتي شتي؟ لا لا والله مشتو. ها؟ والله مشتو. ها خرج هذه داها. هي ما هذا هبل. ها؟ هذا هبل. انا ثان خنقني قريب ما قتلني. وشنو؟ كنت نهضر مع عمتي حتى خنقني قريب ما قتلني. وشنو؟ والله غير خنقني. وشنو يا اخو؟ وشنو وشنو؟ تيرو برك انتوما كمل. sérieux؟ والله. فضلت مازال OK. ياس خلاص خلاص يولا النار ورا بابا. وش chambre تو؟ بابا روح عيطي له، روح روح عيطي له، بزاف عليه. بابا. يا خاوتي راكو تيريو برك على بالك اقسم بالله والله غير بزق ولصق انتوما يا اخو، مقاودين كاع انتوما على بالك. 60 70 72 80 لا لا 66 70 72. يا خويا قدشي direct اقسم بالله يا اخو. 76 80 70 68 66. صح صح صح. وش كاين؟ هذا بابا. وش كاين؟ والجزء الثالث زعما راك فاهم، زعما الجزء الاول الثاني الجزء الثاني وطلعني. هيا ريا هيا. راني جيت. وش كاين؟ قلت له وش كاين؟ مصر direct والله يا مصر بتعمليها ازاي؟ 6 7. Imaginez كومونديت تاكوس كيما الناس هاوليك tacos méga، après جا ال livreur. tacos méga، على كاين tacos méga يا اخو؟ ها؟ tacos méga. قلت له افتح لي الباطه تاع التاكوس، قلت له يبان بنين، قال لي انت بنين عليه، قلت له اسمع، قلت له نقلبك بيك بال manteau تاعك. Oui oui oui. قلت له انا واعر، قلت له ندير boxe، قلت له attention. كفا داك. Après قلت له déjà قلت لك ديروا لي poulet، هو داروا لي viande، après انا قلت له ديروا poulet، قلت له علاش هاد السكاره، علاش؟ شوفوا داروا لي poulet وانا قلت له دير لي viande، تسماك. Après دارت معاه، الناس جاو يسلكوا، قلت له ورا السبابه. يسجيك ندبت واقيلا يبندب، عاوي يبندب يا اخو. يا عزيز غنحبسك من الخدمه على ال geste اللي درتو. Après ولا بدا يعيط بدا يسوق وا وا، انا خدعته بزوج سقال يا l'équipe، و après non ما رميتو هاد التاكو. امنتو لا انا امنتو وانتوما. امنتوه، انا امنتو رجلي. ماشي ما رميتو، ما كليتوش، راكي كومونديت زوج les cheese، زوج les كيف رماه وراه قدامه؟ تسمع عايش داخل poubelle هذا ولا ما فهمتش يا اخو؟ او قال لك رميتو، قال لك رماه، قال لك رمى طاكوس وراه قدامه، رماه في زبل وراه قدامه، تسمى داخل زبل عايش في ما فهمتش يا اخو شو ها. cheese تاع ماكدونالدز وراني ناكل فيهم normal. وش راه؟ زوج les cheese تاع ماكدونالدز وراني ناكل ماكدونالدز. فيهم normal. L'équipe، تهلاو لي في روحتكم بزاف بزاف، وبالكم les livreurs اللي يجوا هكذا، imaginez. ماشي partage double تاع les j'aime مقودة يا اخو، ماشي زوج قالي زوج بيب. حمار انت يا اخو، لا بالك. Happy Nation، دق دق Happy Nation. اوه شورت كينج، لا شورت كينج يا اخو انت مقود. دوكاتيك البنات كي يعرفوا هذا وش عنده، تقول لك اعوك قصير، اعك قصير، ما نحبش واحد قصير. ما تقولش السلام عليكم شغل حايط بوطاس تاع دراهم وراه طالع فوقهم يولي طويل. ايه انا تا مقاول. Oui. Bon، هي اللي طويله هو اللي قصير، راك فاهم؟ شغل وحده طويله مع واحد قصير. Money talks، literally money talks يا اخو. دقيقة بركة، كيفاش بصح يا اخو في الاخر كيف؟ ها؟ ها؟ يتعنقش، يتعنقش سلوم. D'accord، okay. Happy Nation، دق دق Happy Nation، Happy Nation، دق دق Happy Nation. ديرنا كيما البارح فقرة دعم تيك توك live بنات، انسخ وبعد هكذا حبيبي يا فقرة دعم بنات تيك توك، فكرة رجلي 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 يا اخو، تفكر غير في الاخر راك في حالة. فقت دوكا، فقت يا اخو والله. ها بات فيها عادة نحزق داخل قرعة ونشمها. What the fuck is this خو؟ تشي عليا عمري وجمها. زحي. تحبها لكنها رائحة تحبها لكنها ليست من العطور. سوى. رائحة تحبها. بالنسبة للناس اللي ما عارفينيش وشنو كندير في حياتي، كندير اللي بغيت وقت ما بغيت وفين ما بغيت. فهمت يا خو، عايشين كيف كيف ولا خوها ولا ما فهمتش. ها مقاودين كاع Spaghetti Gang، على بالك، والله العظيم Spaghetti Gang frère. اي اي اي. صوروك بال Galaxy فوق الطابلات ترقصي، هاي راكي جايبه سيسي. يا خو، هادي كل ما تحلبهاش، هادي زعما تكون معاها ومن بعدها ما تحلبهاش، تصدم لك لحومتك، راك فاهم، تصدم لحومتك، تبدا تعيط تحت الدار كدا منا ملهيه، هذاك الجور يا خوك، فاهم. اي هو يا واحد الكلب، يا واحد يا وليد راك فاهم، اهبطي نات، راك فاهم، مقودة، كيف انت تلعب بيا، اهبط يا ولد، راك فاهم، مقودة. زهي مقودة قاعد تجلسي لك اختك يا حطوك في ال Galaxy فوق الطابلة دونسي اهاي. Hey everyone، أروح ديروا معايا اليوم les fameux cinnamon rolls. نسحقوا في هاد la recette. وشمهم؟ والله ما على بالي وشنو، بصح راح نشوف الفيديو، انا مهتم جدا. وشمهم les fameux رامل rolls، les fameux rolls، وش قالت؟ les درام. Hey everyone، أروح ديروا معايا. يا اخو بصح والله افضل محتوى تاع بنات يا اخو، والله العظيم. عشان ندير لها j'aime قبل ما نبدا نشوف الفيديو، j'aime، اعاده نشر، حركة ال explore، حركة دعم، دوك نبعث لها سبع صغير. المهم عندي كلش يا اخو. اليوم les fameux cinnamon rolls. cinnamon rolls. في هاد la شنو هادو cinnamon rolls؟ تاع امريكا، تاع امريكا، OK، cinnamon roll وشنو بصح؟ شنو، حلوة ولا مرة ولا ما يهمش. anyway ما عشان يسقسي مقود، انا زعما تهمني ال recette، انا يا مقود كاع انا على بالك. recette: خميرة الخبز، سكر، blanc d'œuf، زيت، la vanille، فرينة، زبدة، قرفة، سكر الله brun. عليك. كاكاو. نبداو بكاس حليب دافي، après نزيدو له une cuillère تاع خميرة الخبز، deux cuillères تاع السكر، ونخلطو كلشي مليح ونخلوهم يريحو 10 minutes. Après ما جازو ل10 دقايق نزيدو لهم un blanc d'œuf، زعما ما عرفناش نطيب، ما كان ما عجبنيش. 3 cuillères تاع الزيت، une petite cuillère تاع la vanille، ونطمو كلش بالفرينه حتى وين la pâte تشد روحها. مور ما شدت روحها نزيدو لها الزبدة ونخلوها تزيد تخمر. من جهة cinnamon rolls، OK. واحدة اخرى هاي نوجدو كيف كيف la farce اللي فيها. Jamais كليتهم هاك مناطي، والله jamais كليتهم يا اخو، نكذب عليكم ما نعرفهمش même pas. Cinnamon rolls والله ما نعرفهم. كافي راه خاوتي يوم انا بكافي. Yeah, you know, bro, you don't know cinnamon. Bro, yeah, broski, come on, man. Look at this fucking جاهل, man. He doesn't know. He doesn't know cinnamon rolls. Bro, he's fucking كعبة, bro. Fucking hell. He doesn't know cinnamon rolls. Yeah. Bro, he doesn't know cinnamon rolls. ما يعرفش cinnamon roll. Fuck. كهوي, you are كهوي, bro. كهوي, man. يعني بان هكذا ياك. راح يا اخو راح. قرفه، deux cuillères تاع السكر brun، deux cuillères تاع كاكاو. نديرو شوية تاع la farine في le plan de travail ونحلو la pâte مليح. Et après on saupoudre directement la farce اللي وجدناها من قبل et نروليو la pâte، نخلوهم directement يطيبوا في le four. 5 cuillères تاع حليب بودر مليح ب le bras على la sauce تاعهم. اليوم ان شاء الله تكون عجبتكم، واذا سيتوها ما تنساوش تبعتوا لي باش نشوف كيفاش جاتكم. لا نسييها، حنسييها دوك sur place. واش كاين؟ وشنو واش كاين الوصفه؟ ماشي باش نبعث لها يا اخو، اسمها الوصفه. في هاد la recette: خميره الخبز، خميره الخبز، ريقل. سكر، ريقل. Blanc d'œuf، ريقل. زيت، ريقل. La vanille، ريقل. فرينه، ريقل. زبده، كاينه. قرفه، OK. سكر brun، D'accord. كاكاو. ريقل. نبدا. واش درنا خاوتي؟ انا حاب نسيها، ما يهمنيش، شوف نسيها منا والله ما ناكلها هكذا gusto. ف نبعث لها ميرسي على الوصفة، جات طوب تهبل قوي. مرتك هادي، اها قالوا مرتك اها. روح راقبها مليح، هي تخرج، هاي تخرج تا تبدا بالتا، راهي تخرج واش دير؟ تقضي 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 تقضي. OK، هاي تخرج تقضي من وراك، وزيد شوف تليفون تلقى تفهم ياسر حوايج. مانيش نهضر باش نهضر. شوف ت ت ت شوف ت علاش مكوبي، شوف ت ت ت شوف تراسها، حاب يقول راسها غلط، كتب تراسها. شوف تراسها تلقى فيه المارة دارها لها حمار. طراسها، وش طراسها يا اخو؟ ستينغو، هذا ستينغو. روح شوف الفرمه تاعها، اي روح شوفها تلقى فيها يا ودي كويتها البارح بالمالبورو روح شوف يا خو، يا خو شحال مقوده، وعباك اللي مقوده اكثر، اللي مقوده اكثر هنا. خاوتي سيد فاعل خير ولا وشنو؟ سيد فاعل خير، d'accord يا خو. المقوده كاع هنا وشنو اقود حاجة كاينه هنايا في هاد la situation؟ وشنو هي؟ انه لو كان هذا راجلها يروح يفيريفي، ما يهمش ما اذا لقاه ولا ما لقاش، ما يهمش والله لقاه ولا ما لقاش، كيف كيف. المقوده كي يروح يفيريفي، راك فاهم؟ وكي قال له روح شوف، تسمى ماهوش يشوف، مقوده تاني، راك فاهم؟ ثانيا فاني تسمى non seulement ما راهوش يشوف، فاهم؟ وثانيا يروح يفيريفي. اوه مقود كاع عمر يا اخو، على بالك. سمعني مكالمة فايتة من ستينجو. صحيح، علاش برشو راحت الفيديو يا عباك؟ الفيديو اللي ينحوهم تيك توك يا اخو، انتيك اقسم بالله فلا. اها الله. نانسي معلش ممكن تفتحي تليفوني؟ يا ابني بعمل شعري. معلش محتاجه بس. Unlock. ايه ده؟ عملتيها ازاي دي؟ تعالى اقولك. اول حاجة بتفتحوا التليفون وبتعلموا بال marker مكان ال password بتاعكم، بعد كده الله عليك يو، ها ذباب الالكتروني يا اخو. ابو what fuck شديش، what fuck شديش. تفتحوا التليفون عادي، بعد كده بتفتحوا ال settings، بتروحوا تدوروا على accessibility، بعد كده بتنزلوا بتروحوا ال voice control، commands، custom، create new command، بعد كده بتكتبوا unlock، بعد كده ال action run يا مصر بتعمليها ازاي؟ custom، بعد كده بتحط نفس اماكن ال password اللي انتوا بتكتبوا بيها، تعملوا save، بعد كده save مرة كمان، ترجعوا، واهم حاجة ال voice control خلوه on. نانسي معلش ممكن الله غير التكنولوجيا، التكنولوجيا الحاجة. با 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 سيها معلوميات، رؤوف للمعلوميات. السلام عليكم خوتي، اليوم جيت نوريكم كيفاش دير capture على شقة مدامتك بلا ما تخرج ودير capture. شاهد قبل الحذف، غير بفرشيطة و sparadrap ياك d'accord. فكرة هو فكرة يا اخو. Les hommes, ça va؟ لابس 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 ça va ça va، لابس لابس لاباس، لابس ça va ça va، لابس لابس شوية لاباس، ça va ça va، لابس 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 شوية لاباس. غصت ما قاود غاس رفد التليفون و رفدك فاهم. راح شويه، راح. وري لصحابك تشوف وحدك. خاوتي حسيت شغل راحت البركه، على بالك والله. بكري زعما بكري كانت تعجبني وحده طول وهي تعجبني، دوكا ولا تعجبني وحده pendant 3 ايام كدا وبعد مش تعجبني. علاه؟ فهمتك شخال الكاين يا اخو. والله ولا تعجبني هكا 3 ايام 4 ايام بعد خلاص، شغل من بعد خلاص يا اخو. جونيور d'accord، تسمى كيما يقول لك سحابه وفايته، طنا وفايته، طنا وفايته. D'accord، والله ما على بالي يا اخو. شغل ما ولاوش يطولوه، ما يعجبوني، ما على باليش علاه. وق ها بكري كانت كي تعجبني وحده تريح شهرين هي تعجبني، 3 شهور. فاهم؟ راك فاهم البزاف تاعي شحال فيها مقوده، والله غير مقوده. البزاف تاعي كانت بكري 3 شهور زعما ال max 3 شهور يا خويا تعجبني. دوكا ولا 3 ايام 4 ايام حدك max، حدك زعما سمانه من بعد خلاص. فهمت يا خو؟ خلاص لي كريدي يا خو ولا ما فهمش؟ خلاص لي كريدي. خلاص لي كريدي تاع OK d'accord. راني نتبع فيكم، راني نقرا، راني نقرا والله، راني نقرا وش راكم تقولوا، فاهم؟ زعما الراي تاعكم يهمني. انا ماشي كي انا مانيش زامل كيما انتم، مانيش زامل كيما انت. انا مش نزامل كيفك، انا مش نزامل كيفك، انا يهمني الراي تاعكم، راك فاهم؟ يا استنزفت عاطفيا يا كامل ولاو يتشابهوا. D'accord صح اخويا فرار، صح اخويا فرار، صح صح اخويا فرار. كي تجيبوا ليها احشم يا اخو، والله غير sérieux فرار. دقيقة يا اخو، تعجبك وحدة تروح تلاخر عليها، ها؟ انت مقود، انت مقود على بالك، خاطر انت. اوقفوه، اوقفوه هنا، عطي اوقفوه يا اخو، تروح تلاخر عليها. لا بصح ما تقدرش زعما كي all day every day in the beach يا اخو. كاين هضروا صح، كي تكشف لك كامل اوراقها تكره منها في 3 ايام. خليل يا اخو، بيتكوفيتش ما يكشفش على اوراقه في 3 ايام. انا بيتكوفيتش اقود مدرب ما يكشفش على التكتيك تاعو في 3 ايام. فاجأتها ب 25 هدية بمناسبة عيد ميلادها. هلا والله guys، كيفكم؟ شو الاخبار؟ ان شاء الله تكونوا بخير. So مثل ما شايف شوف على جال هاد ال YouTuber، على جال هاد ال YouTuber لي مرتك تقول لك انت تقبه، راك فاهم؟ ليك اقرا ال titre تاع الفيديو. فاجأتها ب 25 هدية بمناسبة عيد ميلادها ال 25. مرتك تشوف الفيديو هادي تعيط لك عمر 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 عمر، روح لهنايا، روح يا الطحان، روح شوف سيادك، شوف وش جاب لها 25 cadeau في l'anniversaire تاعها يا الزامل، وانت يا جبت لي وردة تاع بلاستيك، روحي نعطي. راك فاهم؟ علاه؟ ماشي parce que انت مقود، bon انت مقود شويه، انت مقود شويه بصح تجوز، parce que هاد الترمم راهو يكزيستي. فاجأتها ب5 والله غير نجم. ساعة فيديو أو واش سيري يا أخو، what the fuck. شايفين بعنوان الفيديو انه اليوم عيد ميلاد سارة. اليوم سارة راح تكمل 25 على الساعة 12، باقي تقريبا فيكم تقولوا شي 5 ساعات. وقلعت سارة من البيت، فقلت لها اطلعي من البيت روحي عند رفقاتك. قعدت تسأل ليش، على اساس ونساء مقودات. والله نساء ما تحللش الموضوع، ما على بالهاش باللي هذا محتوى. وهذا محتوى شغل هو يدير هكذا على جال المحتوى مقوده. لا عمر شوف كيفاش عايشين، شوف ايه مقودات يا إيه. ما انا عارفه على اساس انه هبلة، وبعدين اقتنعت انه مش هيك عصب جميع 20 هذا قررتهم بعد، بس انه احلى بعتقد انه لو كانت على الساعة 12 تكون كثير ارتب، فحنستناها حتى تعتم وارجيكم كيف حتطلع. Okay، اعتقد انه بالليل احلى. خوتي ماشي cringe شوية، انا مقود، هو انا اللي مقود خاوتي والله، ها انا اللي مقود. زعما توجد هادو كدا، هي تجي دير لك ها والله ما توقعت نيجي امك، والله ما توقعت انك تعمل لي 95 شمعة، انت مقود، انت فارغ شغل نيجي امي، انت مقود، كيف تعمل لي 95 شمعة، انت مقود على بال. ماشي cringe شوية، لا لا ما على بالي يا. شوفوا انا حبيت بالليل صراحة كمان. فاهم سيدي، يقول حبيت، فهمت مني؟ شفت على واحد يقول حبيت، مرتك تقول لك تزامل، parce que يشري لها 140 شمعة عليك، ليك يا اخو، ليك شمعة ودايرهم يا اخو، كنت مخرج بيا ما تروح تريسيتي تزاير complet ما تشعلش هاد الشمع كاع يتيك راهو دايرهم حبيبنا في 2 mètres carrés، راك فاهم؟ يعني كثير طالع حلوة ما شاء الله. شوفوا لي الجمال. استنوا اعملكم لفة جولة. شوفوا حطينا عدي انه حتعجبها، يعني زين تلخبط فيه شو هي مشان اعمل لنا. Would you stay till the morning light, or would you follow me, or would you let it be? If I leave you follow me, or would كل عام وانتي بخير يا احلى شي بحياتي، ان شاء الله كل ايامك تكون مثل قلبك. خوتي انا والله ما عندي مشكل يا اخو، والله انا هاد الحاجات يبانوا لي cringe والله، ها والله غير يبانوا لي cringe يا خوتي، والله ما على بالي علاش. till the morning light, or would you follow me? لازم نشوف حل، والله غير لازم نشوف حل يا اخو، اقسم بالله ما نقدرش ناكسبتي هاد الحب، شي ما شوف ما نقدر نديرهم، ما فاهم. دقت لك، دقت لي، دقت لي، لا لا ما دقت لي. Oui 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 دقت، ذقت لي، ذقت لي، ذقت لي، ذق. ماشي شغل دق، شغل شوية بصح ماشي شغل فاهم، شغل ماشي الاخر شغل علاش الله ما على بالي. ما اخويا d'accord انا مقود خلاص خلاص. علاش ما درلناش، علاه ما درلناش، ما درلناش، ما درل زعما علاه ما okay، علاش ما ديرلناش، علاش ما درلناش محتوى الصفر، علاش ما ديرناش محتوى تاع الصفر. Okay فكرة. شتي انت والله يا كبول في التخمام، ورسمي انت راك كبول في التخمام، والله عندك واحد الافكار برك يا امي، والله اني نجيبهم برك. قول لي من مرحاض، وش هي اللي تجيب افكارك من المرحاض؟ تشكي والله يا كبول اخر، والله يا كبول تشكي يا امي، وهو غير الافكار انت فرا زعما محتوى صافر وكذا فلوقات ريقلي. اخر مرة درت لكم محتوى صافر دخلت للحبس، فاهم؟ ما غير كوبيها فرا قصة. راح ندير لكم محتوى غير صافر، راح ندير لكم محتوى لا صافر، ايه محتوى لا صافر يا اخو. ندير لكم les vlogs هكذا في الدار كذا. يا شباب السلام عليكم يا شباب يا حلوين، اليوم عندنا vlog سفر، اليوم راح نسافر من الغرفة الى المطبخ. يلا يا شباب لا تنسوا ضغط على زر التنبيهات وفعل جرس الزك تاعك. يلا بنذهب الى المطبخ ونروح المطبخ. Vlog دا من ناطق عزيز وقاعد واش خو السلام عليكم، where are you from؟ راني نسكن هنا. مقود انت راهو oui سبحان الله يعرفني خاوتي، اي what do you speak language، سبحان الله يضع جزيريه تكون انا اخو. سمحوا لي يا خاوتي حنجدد قعرتها والله ما قصاش، سمحوا لي يا صبرت شو. راني live l'équipe. السلام عليكم، ça va خاوتنا les hommes الحبايب؟ اوه les hommes. الخدودة حركي. بلا فريق، وشنو هذا؟ كمل الاخر تشبع ضحك. حركي الخدودة حركي. يا نزب، عاش فيديو زرقاء يا اخو، هاي في يا اخوي حبسه فيديو تمشي. حركي الخدودة. ارجع لبس lunettes. نرجع نلبس les lunettes، bien sûr. إيه هذا الحكم اللي كان تقول لي روح دوش، ندوش بلا سبع، يلا. وهكا حلو. même انت كي تحركي الخدودة راكي حلو. مقود كاع حلو، على بالك هذا ويريح جافال، الطوموبيل تاعو يتريح جافال، على بالك تسقسيني شعله. تتعامل معكم كامل نفس المعاملة؟ كيف نفس المعاملة؟ لا لا، ما تعاملنيش انا كيما هما، ما تعاملنيش انا كيما، لا لا، ما تعاملنيش انا كيما هما. لا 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 لا، ماشي كيف كيف يا صبي، ما تعاملنيش انا كيما هما، لا لا لا، ما تعاملنيش كيما هما يا اخو، انا spécial، راك فاهم؟ spécial trois fromages. ما تعاملنيش انا كيما هما، لا لا لا، تعاملني بطريقة خاصه، تعاملني بطريقه، يا اخو لا لا، والله تغلد، لا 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 يا اخو، تمرياك تعاملني كيما هما. روحي روحي يا بنت هكذا. انت تعاملك مقودة عليهم. هاك يما يا.